اخر حاجه معانا خالص في الاوسكولتيشن هي الشيست عموما الا وهي الاوسكولتيشن. الاوسكولتيشن هيبقى فيه بعض الحاجات الاساسيه هنركز عليها، بس ده مع فيديو الحلقه ان شاء الله. ولكن عايزين نركز على النظر العملي بتاعها. لما نقول لعيان اوسكولتيت عيان احنا بنحاول نكومنت على 4 حاجات اساسيه: اير انتري، بريس ساوندز، ادد ساوند، والفوكال ريزونانس. هنجيب السماعه ونحطها على صدر العيان. هنقول نحطها فين بالظبط ان شاء الله، كل الحاجات دي نقولها في فيديو العمل. هنحطها على صدر العيان. اول حاجه هنسمعها هو دخول وخروج الهواء من صدر العيان، اسمها اير انتري. وعلى حسب قوه دخول الصوت ده ببدا اكومنت. النورمالي ان هو يكون يمين وشمال بايلاترالي ايكوال، انا سامع صوت هنا بنفس القدره هنا بنفس الصوت بالظبط، وده بقول عارف اسمعه كويس. تمام. طب ايه الابنورمال اللي انا مش سامعه كويس؟ اسمه ديمينش دير انت، مش سامع الصوت ايه داخل كويس قوي. ممكن يكون جنرالايزد في عيان اللي هو الانفيزيما، بعد فتره طويله من الانفيزيما، فالعيان ما عادش ايه عنده اير ترابمنت كتير، ما عادش بيخش له صوت، ما عادش بيخش له هواء كتير قوي، فعنده ديمينش دير انتري. تمام. هنتكلم ان شاء الله عن الليفلز اوف ايه اوف اوبستراكشن في الاخر. اول العين يكون ايه؟ اول العين يكون عنده مثلا ثيك شيست وول، فالشيست وول كبير قوي فمش سامع قوي الصوت. اول العين عنده مثلا دايفراماتيك باراليسيس، فبالتالي اصلا بالطبيعي الحركه ما بتتحركش اصلا، فبالتالي اللنج مش هيسمع منها حاجه. ده يكون جنرالايز. طب لوكالي بقى ايه؟ لوكالي في حته معينه انا مش سامع فيها اير انتري، يكون مثلا بسبب ايه؟ بسبب نيوموثوركس، هواء كتير جدا قدامي فمش سامع كويس، او لانج ماس برضه انا مش سامع بسبب اللانج ماس، او الكولابس او الفايبروزز. الحاجات دي كلها تمنع ان الصوت ايه يوصل لي بشكل كويس الحته دي. في عملوا بعد كده في كتابنا جريدز للانتنسيتي بتاعت الساوند. قال لك والله هم 5 جريدز: 0 1 و2 و3 و4. قال لك والله 0 انا مش سامع حاجه خالص، ابسط مش سامع حاجه خالص. تمام. قال لك 1 يعني بالعافيه سامع بيرلي اودبل. اما 2 قال لك والله 2 ده فينت يعني برضو مش زي الطبيعي. تمام. 3 بقى اودبل، ده هو النورمال اللي هو الجود اللي هو النورمال اللي انا سامع فيه كويس. رابع حاجه خالص ان هو يكون هارش بريثنج، ده اللي هو اول مرحله من مراحل الاوبستراكشن، اللي هو صوت بقى ما عادش نورمال بقى، ده بدا يبقى عالي قوي، ده بسبب ان في اوبستراكشن او ناروينج. تمام. حتى اللي هي ايه الهواء اهو ده بقى كده، ادي ايدك اهوت وننفخ هنا كده عادي. لكن تعالى انفخ بقى ضيق ايدك وانفخ نفس الهواء انت نفخته لكن الصوت اعلى، اسمه هارش بريثنج. بسبب الايه؟ يكون مثلا البرونكيال ازمه قلت لك عليها ناروينج اوف اير واي، فالهواء فلما الدايمتر قل الهواء اللي دخل صوته بقى اعلى. تمام. بسبب الناروينج اوف اير واي. او الاطفال بيبقى عندهم ثين شيست وول، فالصوت بيبقى فيه اعلى شويه من الادلت. فدي اول حاجه بكومنت عليها الاير انتري. بقول الاير انتري ده هل هو جود واودبل وبايلاترال ايكوال ولا هو بيبقى ايه؟ ديمنشد. تاني حاجه بشوفها الا وهي البريس ساوند. انا عندي دي التراكيه ودي البرونكس، وبتنتهي البرونكس بالفيولاي. لو انا جيت وحطيت سماعه هنا، حطيت سماعه هنا، الهواء بيحصل ايه؟ يخش كده فانا سامعه. تمام. بعد كده الهواء دخل ايه؟ الالفيولاي. لو دخل الالفيولاي انا مش سامعه، انا بس انا هنا حاطط السماعه هنا على التراكيه بس اهو، فانا سامع الهواء هو داخل اهو، الهواء هو داخل اهو مسموع اهو. بعد كده الهواء هيفضل يعود بقى يعبث في التراكيه في الالفيولاي فسادا، وده يقوم طالع لي. فالحبه اللي هو قاعد فيها في الالفيولاي انا مش سامعه، الحبه اللي قاعد فيها في الالفيولاي ده انا مش سامعها، ففي جاب هنا. بعد كده الهواء بدا يطلع لي تاني بنفس الطول بنفس القدر ويطلع لبره، نفس الطول بنفس القدر يقوم طالع لي تاني. يبقى لو انا حطيت السماعه على التراكيه او على البرونكس او على اي كوندكتنج سيستم جوه اللنج، هسمع الاتي: هسمع انسبيريشن طويل، بعد كده مش هسمع حاجه لان الهواء جوه الالفيولاي، بعد كده هسمع اكسبيريشن طويل بطول الانسبيريشن. اللي انا بسمعه ده اسمه ايه؟ برونكيال بريثنج. تمام. بيبقى عامل ازاي؟ قالك هولو ان كاركتر. هولو يعني اللي هو ايه؟ كانك بتنفخ في تيوب، اللي هو نفخه الهواء دي كده، ده اسمه هولو ان كاركتر، انك بتنفخ في ايه؟ في حاجه مجوفه. الاكسبيريشن بتاعه 1:1 وفي جاب فيه. طب بسمعه فين ده؟
قال لك والله بتسمعه على الكوندكتنج سيستم تراكيه، تسمعه على البرونكيال كوندكشن سيستم، ده طبيعي. طب فين الكوندكتنج سيستم ده على جسم العيان؟ التراكيه هي، او على السكند انتركوستال سبيس. فين بالظبط؟ الرايت سكند انتركوستال سبيس. دول اقرب حتتين كوندكتنج سيستم تسمع فيهم نورمال برونكيال بريثنج. الحته دي مهمه قوي، تعرف النورمال برونكيال بريثنج هنا. تمام؟ حلو. طب امتى اسمع بقى ايه؟ طب هل ينفع مثلا اجي هنا عند الالفيولاي واسمع برونكيال بريثنج ده؟ ما ينفعش. طب امتى مثلا اجي عند الالفيولاي وما اسمعش برونكيال بريثنج ده؟ الالفيولاي دي اتلغت، ما عادش موجوده. اللي هي ايه بقى؟ التريبل سي. يكون مثلا كونسوليديشن فعمل فلويد هنا، فالالفيولاي دي اتسدت، فما بعدتش سامع غير البرونكايدي وصوت البرونكاي، خلاص هو برونكيال بريثنج. ادي كونسوليديشن. او يكون كولابس وذ ايه بقى؟ كولابس وذ بيتنت برونكس. يعني الالفيولاي دي مقفوله بس البرونكاي دي مفتوحه، فبالتالي الهواء انا سامعه داخل في البرونكاي. ما ينفعش مثلا يبقى كولابس وذ اوبستراكتيف برونكس، يبقى مفيش اير انتري اصلا، هسمع ايه اصلا؟ ده سايلنت شيست. طب دي بتحصل في حالات مثلا ايه؟ هو ادفانسد ستيج اوف انفيزيما، قفل خالص بقى هنا. او عنده اكيوت سيفير ازمه، قفل هنا خالص، ففي كولابس وراه، ان ده كومبليت اوبستراكشن، مفيش هواء، فده كولابس وراك، وفي نفس الوقت انت مش سامع حاجه خالص، ابسنت اير انتري، مفيش هواء اصلا داخل من هنا. ولكن عشان اسمع هنا برونكيال بريثنج في عيان كولابس لازم يكون في حاجه ضغط على اللنج من بره، هي اللي عملت كولابس للالفيولاي، والبرونكس نفسها ايه؟ سليم. دي اسمها كولابس وذ بيتنت برونكس. تمام. تالت سي ايه؟ كافيتيشن. بدل الالفيولاي بقى في كافيتي كبيره عاليه هنا واضحه قوي، هيحصل فيها ايه؟ ان هيبقى فيها برضو نفس فكره ايه؟ البرونكاي. وده اسمه البرونكيال ايه؟ بريثنج. قال لك البرونكيال بريثنج يعني شويه استفسارات فارغه شويه ما يهمناش قوي، ممكن يكون تيوبيلار او كافيرنوس او انفورك. تيوبيلار يعني كانك بتنفخ في تيوبه، ده الاصل فيه يعني انه برونكاي. كافيرنوس يعني بتحصل في الكافيتيشن، يبقى في كافيتي، يبقى في صوت كافيرنوس. هو البرونكيال برضه بس ايه؟ يعني بقى متوزع اكتر، كانك بتنفخ في قاروره ميه كبيره، او في قله، لو جبت قله مثلا ونفخت فيها نفس الفكره بالظبط. انفورك نفس الكافيرنوس بس عشان الكافيتي الوول بتاعها تنس فبيدي ميتاليك ساوند شويه. كلام سفسطه بصراحه ما يهمش قوي. فده اول نوع من البريثنج النورمال فيزيت، النورمال لونج بريثنج اللي هو البرونكيال بريثنج. طب تعالى بقى نلغي بقى المساله دي تاني، نلغي ده كل ده القديم ده كله نلغيه اهو، ونجيب ايه؟ نجيب نفس البرونكاس، نفس التريقيه، نفس البرونكاس، بس نخش على الالفيولاي. وبعد كده هحط المره دي هنا السماعه ايه؟ على الالفيولاي. السماعه فين؟ على الالفيولاي بس. فاللي بيحصل ايه؟ نسمع الاتي. هلاقي اول حاجه الصوت داخل هنا مش سامعه، ماشي. بعد كده الصوت هيخش الالفيولاي، او احنا في الانسبيريشن، الصوت هيخش الالفيولاي انسبيريشن، احنا لسه في الانسبيريشن، احنا لسه في الانسبيريشن، احنا لسه في الانسبيريشن، لا يعني بلاقي الانسبيريشن عالي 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 عالي، الانسبيريشن اهو. وبعد كده الالفيولاي عامله شبه البالونه، جبت البالونه كده ونفخت البالونه، نفخت البالونه هي بتنتفخ معاك. لو سبت ايدك من البالونه اللي هيحصل في ثانيتها البالونه هتبقى ايه؟ تطلع الهواء اللي جواها كله في ثانيتها، وهتلاقي اقصى صوت سمعته للهواء اول ما سبت ايدك من على البالونه. لكن بعد كده هتلاقي البالونه بتفضي الهواء بس صوتها واطي قوي. ليه؟ لان البالونه بتفضي الهواء بقاعده بالبيسك فيزيكس اسمه الاستيك ريكويل. الفايوليشن من البالونه بالظبط، الهواء بينفخ فيها كده فتتنفخ. اول ما انا عاوز اعمل اكسبيريشن الفايوليشن دي تقوم عامله ايه؟ تقفل على نفسها، تقوم زق الهواء معاها بره. الماكسيمم ريكويل دي هي في اللحظه الاولانيه، الفيرست بوينت، هي دي لحظه الماكسيمم ريكويل، بيطلع فيها اكبر كميه ممكن من الهواء. فبتلاقي ان الهواء بيطلع مره واحده اكسبيريشن، اهو بيطلع مره واحده، ولكن بعد كده كميه الهواء اللي طلعت كتير قوي في الاول، بعد كده ما عادش في كميه هواء كافيه تخلي ترانزميت ساوند للودان، فبيحصل فقدان لاخر شويه. بقى الطبيعي ايه في الفيزيكال؟ طبيعي في الفيزيكال ان الانسبيراتوري الاكسبيراتوري 1 إلى 1 وذ نو جاب. ليه وذ نو جاب؟ لان هنا ايه؟ الهواء فضل ماشي في الالفيولاي ما اتحركش، على عكس في البرونكاي دخل جوه واختفى هنا مش سامعه بعد يطلع تاني في جاب، لكن مفيش جاب. وهنا ما عدتش سامع اخر تلتين الاكسبيريشن لان الصوت القوي اللي هو الماكسيمم ريكويل طلع اكبر كميه ممكن من الهواء في الاول، بعد كده ما عدتش سامع حاجه. يبقى ده فبتلاقي ان الانسبيريشن والاكسبيراتوري بقت ايه؟ بقت 3 إلى 1. بقول لك راستلنج يعني صوت ايه؟ خروع كده. عارف انت ايه؟ بيقول لك صوت الهواء وهو بيمشي على اوراق الشجر. سبب الالفيولاي بتبقى كافيتي، كانك قاعد في ايه؟ كانك قاعد في كهف. تمام؟ فهي بتبقى راستلنج كاركتر.
3-1 مفيش جاب. تسمعها فين؟ اول اوفر ذا لانج معدل الكوندكتنج سيستم. احسن حتتين تسمعهم فين؟ ابعد حتتين عن عن الكوندكتنج سيستم، الاكزيلا والانفراسكابولار ريل، احسن حتتين تسمع فيهم الفيزيكولار بريثنج. تمام. طب ايه انواع الفيزيكولار بريثنج ده؟ مهم بقى انواع الفيزيكولار بريثنج دي. قال لك والله الفيزيكولار بريثنج ده ممكن يبقى عادي اهو مفيش مشاكل فيه، بس صوته عالي، اللي هو 4 جريد انتنسيتي، اللي هو هارش فيزيكولار بريثنج، ده اول نوع بيحصل مع عيان البرونكيال ازمه والاطفال. او لا بقى ده هو هارش فيزيكال بريثنج اهوت، لكن بقى ايه؟ بدات اسمع اكسبيراتوري بقى ايه يساوي الانسبيراتوري، بقى الاكسبيراتوري الى الانسبيراتوري 1:1. طب بيحصل في ايه؟ البرونكيال اوبستراكشن. بسبب البرونكيال اوبستراكشن هنا الماكسيمم ريكويل بتاع الالفيولاي ما طلعش معظم الهواء في الالفيولاي، لان بقى في قدامه سده، فيفضل فتره اطول عشان يفضي الهواء اللي فوق اللي جواه، وعشان يفضل الهواء اللي جواه بفتره اطول بكميه اكبر، فبالتالي انا بقيت بسمع الصوت احسن. فالصوت في الحبه المفقودين او تلتين الاكسبيراتوري اللي كانوا مفقودين مني بقوا موجودين، بقيت سامعهم. فبقى عندي انسبيراتوري الاكسبيراتوري 1:1. دي اسمها هارش فيزيكولار بريثنج ويز برولونجد اكسبيريشن، وهتسمع الاثنين ان شاء الله في الايه واحنا بنسمع العيان. بدي انواع البريس ساوند ممكن تتسال فيهم جدا، وخصوصا تتسال اكتر ايه اكتر منطقه تسمع فيهم الفيزيكولار، وايه اكتر منطقه تسمع فيهم الايه البرونكيال. تمام. عايزين بقى حته مهمه قوي واحنا ماشيين كده على عيان، او خليها في الاخر تمام، خليها في الاخر نكمل بعد كده. نقول عندي بقى كده بعد الايه البريس ساوند خلصناها والاير انتري خلصناه، نخش بعد كده على الاديت ساوند. انا كاتب العنوان هنا غلط، هو اديت ساوند. تمام. الاديت ساوند يعني ايه؟ يعني دي اصوات بتزيد على البريس ساوند طبيعيه. يعني انا بسمع فيزيكولار بريسنج وعليه صوت كمان، بسمع مثلا عليه ويزنج، بسمع فيزيكولار بريسنج وعليه كريبيتيشن، بسمع فيزيكولار بريسنج وعليه بلو الرب، يبقى عباره عن البريس ساوند النورمال زائد عليه صوت تاني زايد عليه مش طبيعي، اسمه اديت ساوند ادفنتيشوال ساوند. طب ايه هما؟ عندي اول صوت الا وهو الويزنج او الرونكاي. الويزنج او الرونكاي ده بيحصل بسبب ايه؟ بسبب اير واي اوبستراكشن. انت جيت على الاير واي وقفلته، فاللي بيحصل انت لما ايه الاير واي لما بيبقى ايه في الاول بيبقى ايه؟ بيخلي الصوت عالي هارش، دي بقى اسمها ليفلز اوف اوبستراكشن. في الاول الصوت لما بيحصل فيه ايه؟ لما بتقفل الاير واي الصوت في الاول بيبدا يعلى، زي ما اتفقنا ان ايه الدايمتر بيقل، فالصوت بيبدا ايه اعلى شويه هارش. مع الوقت لما تقفل الاير واي اكتر الفيولاي بتبدا تاخد وقت اطول عشان تطلع الهواء، فبعد كده فالاكسبيريشن اللي كنت بسمع تلته بس بسمعه كله، ويبقى عندي هارش فيزيكولار بريثنج وذ برولونجد اكسبيريشن. دي تاني مرحله. طب لما تضيق الاير واي اكتر، الهواء ما بيعدي في اير واي ضيق قوي هيبدا بقى ايه يصفر، يعني تسمع صوت صفير. الويزنج ده عباره عن ايه؟ الديفينيشن بتاعه كونتينوس ميوزيكال ساوند. كونتينوس هتسمع حاجه بتصفر معاك، وميوزيكال يعني صوت صفاره. تمام. يبقى كونتينوس ايه؟ ميوزيكال ساوند. يبقى دي ايه؟ ده اللي هو الويزنج. بلاقي ان الاير واي ايه؟ ضيق قوي، فبدا يسمع بدا الهواء هو بيخش فيها بيصفر. دي كام؟ دي ثالث جريد في الليفل اوف اوبستراكشن. رابع جريد فيها بقى ان الويزنج ده في الاول بيبقى ايه؟ مع الاكسبيريشن، مع الالفيولاي هي بتطلع بالهواء بيبدا يطلع، لكن بعد كده الاوبستراكشن يوصل لمرحله انه يبقى في اللارج اير واي، فبس بقى ما عادش بقى في الاكسبيريشن، ده بقى في الاكسبيريشن هو الانسبيريشن، يعني الصفير ده داخل طالع، يبقى ده اسمه ده الجريد اللي بعده. بعد كده بقى البرونكاي بقت قفلت قوي لدرجه ان الهواء نفسه ما عادش بيخش ورا، ما عادش بيخش للالفيولاي، ما عادش اصلا بسمع اير واي، ما عادش بسمع بريس ساوند وبسمع حاجه ديمينيش دير انتري ادفانسد ستيج اوف ايه؟ اوف انفيزيم. تمام. اخر حاجه خالص بقى سايلنت شيست كولابس، سايلنت شيست ما تسمع حاجه خالص. تمام. بدا اسمها ايه؟ الليفلز اوف اوبستراكشن. الشاهد يعني نرجع تاني لموضوعنا، الرونكاي او الويزنج ده عباره عن ايه؟ عباره عن اير واي اوبستراكشن كونتينوس ميوزيكال ساوند بسبب الاير واي اوبستراكشن. وعلى حسب انت قفلت فين الصوت بيختلف. لو انت قفلت سمول اير واي بلاقي ان الصوت اكسبيراتوري بس، وان الاير واي صغير فالصفير دي يبقى اعلى، بيسموه سيبيلنت. لما تلاقي الصوت عالي بياخد نفس اللي هو
ده اللي هو ايه السيبيلانت، اللي هو السيبيلانت ايه رونكاي. السيبيلانت ده اللي بيقصد بيه الويزز، يعني حتى برضه عشان ايه يعني هتلاقي حتى في المراجع بره السيبيلانت ده هو اللي بيقصد بيه الويزنج، اما السونوروس اللي بيقصد بيه الرونكاي. يعني تلاقي بيقصد بيه الرونكاي هو السونوروس، ولا اللي كان السيبيلانت اللي بيقصد بيه الويزز. ده كان ايه ده في المراجع، ولكن المقصد ايه يعني عشان ما تلخبطش نفسك هتلاقي ان ده ايه سيبيلانت رونكاي وسونوروس رونكاي. سيبيلانت ده في السمول اير واي صوت صفير، لكن السونوس ده في اللارج اير واي بيبقى مع بيبقى الصفير ده انسبيراتوري واكسبيراتوري، يعني اللارج اير واي فالهواء بيخش له هو بيطلع منه تمام، فبقى انسبيراتوري وايه واكسبيراتوري. هنا بقى السونوس من اسمه صوت شخير اكتر، جيرجلينج ساوند، صوت شخير اكتر بسبب اللارج اير واي. ده بيبقى ايه في عين اكتر السي او بي دي، لكن السيبلنت اكتر في عين البرونكيال ازمه لما بيبقى سبازم فبيبقى على سمول اير واي، لكن السي او بي دي بقى ريتين ديسكريشن وقصه بيبقى اكتر على ايه على اللارج اير واي فيبقى السونوس. التايم بتاعه ايه بقى؟ التايم بتاعه ممكن يكون زي ما اتفقنا ممكن يكون مع الانسبيريشن او مع الاكسبيريشن. هو مين اللي مع الاكسبيريشن؟ الويسنج ده مين اللي مع الاكسبيريشن؟ ليه؟ لان عمليه الانسبيريشن اصلا اكتف بروسيس، فحتى لو اير واي اوبستراكتد فانا باخد نفسي برتاح شويه، لكن عمليه الاكسبيريشن ده باسيف بروسيس معتمد فيها ان الاير واي نظيف ومفتوح والالاستيك ريكويل في احسن حاله، فلو في اي اوبستراكشن الباسيف فورس بتاعه اللنج اللي هو الالاستيك ريكويل بتبقى ضعيفه شويه، فبتلاقي ايه فتلاقي المقاومه اكتر بتبقى في فتره الايه الاكسبيريشن تمام. فهي مين اللي في الاكسبيريشن، لكن عشان تبقى في الانسبيريشن كمان ده معناه ان يكون في سكريشن ريتيند جوه لارج اير واي تمام. دي مهمه قوي ان تكون سكريشن ريتيند جوه لارج اير واي، فالعيان بيصفر هو بياخد نفسه وبيصفر وهو بيطلع نفسه. طب قلت لك دي مهمه قوي ليه؟ لان بعد كده لما بسمع اي اديت ساوند لازم اطلب من عيني كح قبل ما اعمل اي حاجه. اول ما سمعت اديت ساوند في مكاني اطلب من عيني كح. ليه؟ عشان اعرف افرق بين الاديت ساوند وبعضها. لو سمعت ايه لو سمعت ويزنج وطلبت من عيني كح، متوقع امتى الاقي الويزنج ده يخف، يعني الاقي الويزنج ده راح او عين مكح، متوقع امتى الاقي ما راحش. الاقي راح امتى؟ مع الانسبيراتوري ويزنج. طب ليه؟ لان الانسبيراتوري ويزنج دي سببه ايه؟ ريتين سكريشن، فالعين اول ما كح السكريشن دي طلعت خلاص راحت، فصوت الصفير ده ايه؟ سببه راح. لكن مثلا عين الاكسبيراتوري ده ايه؟ بسبب ناروينج او سبازم في اللار وفي السمول ايرويز جوه. هل لو انت قاعد تكح بكره هيطلع حاجه؟ لا. فبتلاقي ان الكف مش هيمبروف الايه؟ الكف مش هيمبروف الاكسبيراتوري ويز، ولكن هيمبروف الانسبيراتوري ويز. سبب الكريبيتيشن ايه؟ ان يكون اير واي مليان فلويد، فالهواء اللي هو بيعدي في الفلويد بيعمل بقلله، فصوت البقلله او صوت البابلز ده هو ده الكريبيتيشن. او يكون الاسم الجديد ليه ان يكون فايبروزس، الاير واي مقفوله، الاير واي بتبقى مقفوله على بعضها، فلما بسبب الفايبروزس فمجرد ما بياخد نفسه الفورسد اكتيف انسبيريشن بيفتح الاير واي. فتحه الاير واي ديت بتخلي ايه؟ بتطلع صوت الايه؟ الكراكلز دي، الكركره دي. الكراكلز دي او الفايبروزس هو ده ايه؟ هو ده سبب الاسم الجديد اصلا للكريبيتيشن، هي كراكلز تمام، مش ايه؟ مش كريبيتيشن. وعليه احنا ده قسمنا الكريبيتيشن الى 3 انواع: فاين كريبيتيشن، ميديوم كريبيتيشن، كورس كريبيتيشن. مين اسمها؟ فاين تبقى صوت بسيط قوي ضعيف حاجه بسيطه، بتبقى عارف شبه ايه؟ عارف انت اللي هو البتاع اللي هو الكوتش بقى، اللي هو الكوتش مش الكوتش الرباط، اللي هو الكوتش اللي هو الثاني ده، لما بتبقى قلعه كده شده كده بيطلع صوت، هو ده صوت الفاين كريبيتيشن. انا ناسي اسمها بالانجليزي بصراحه، لكن ده هو ده صوت هو ده صوت فاين كريبيتيشن. هو بيشبهوها بكده، اللي هو صوت الرباط لما بتشده كده، صوت الفصل ده هو ده صوت الفاين كريبيتيشن. الفاين كريبيتيشن برضه اسمه فاين ليه؟ لانه بتبقى خبطه صغيره تمشي، حاجه بسيطه جدا، يعني تسمعها بالعافيه كده وسط الاديت ساوند تمام. بتبقى في الليد انسبيريشن. ليه في الليد انسبيريشن؟ ان ايه؟ ان الفلويد بيخش في الاير في الاخر، بيخبط ايه في الاير واي، يوصل للسمول اير واي، لان الفاين ايه ده؟ الفاين ده بيبقى بسببه ايه؟ سببه فلويد في الالفيولاي تمام. فعلى على الاير ده ما يوصل للالفيولاي بيكون في اخر الانسبيريشن، عم يوصل للالفيولاي في اخر الانسبيريشن. فده بيحصل في ايه؟ بص عشان الاسباب دي اريحك، عشان الاسباب هتلاقي الاسباب ايه؟ هو برضه اسباب في الكتاب كاتبينها وحش. النمونيا 3 ستيجز: كونجستد وهيباتيزيشن وريزولوشن. كل ستيج فيهم كل نوع من انواع الكومبيتيشن.
الايرلي ستيج اوف نيمونيا في فاين كريبيتيشن، الميديوم الهيباتيزيشن فيز اوف نيمونيا في الميديوم ستيج كريبيتيشن، الريزولوشن ستيج بتاع النيمونيا بسبب الاستكريشن الوتر الاستكريشنز الكتيره عنده كورس كريبيتيشن. فهتلاقي ان المفروض النيمونيا في الثلاثه، البرونكيتيز على هذا الحال، التي بي نيمونيا على هذا الحال، تمام. فالكونجستيف هارت فيلر، الكونجستيف هارت فيلر في الاول بيرشح شويه فلويد على الالفيولار فيبقى فاين، لكن في الاخر يعمل بالمونري ايديما فيبقى كورس. فالشاهد ان الاسباب كلها واحد، لكن ايه احنا في انهي ستيج من المرض، تمام. لو احنا ايرلي ستيج الفلويد بس على الالفيولار، تمام. فبالتالي انت سامع ايه صوت خفيف قوي فاين في الاند وفي الانسبيريشن، ده في عين ايرلي ستيج نيمونيا او كونجستيف هارت فيلر لسه. لكن الميديوم سايز اللي هي ما بين الكورس دي اسمها كورس، يعني تلاقي ان صوت الكريبيتيشن ده بقى في الايه، في الانسبيريشن وفي الاكسبيريشن، اسمها كورس على مدار الكورس كله في الانسبيريشن والاكسبيريشن. ده بتبقى بسبب فلويد في اللارج ايروي، اللارج ايروي بقى مليان فلويد، تمام. بتشبه ازاي الصوت دي بقى صوت البابلز بقى، بيبان فيها صوت البابلز بقى واضحه قوي، صوت الققاقيع دي انتربتد نو ميوزيكال ساوند. صوت البابلز هل مثلا صوت الققاقيع دي صوت ميوزك؟ لا، وانتربتد ما بيبقاش زي الصفاره، لا كده، ده صوت الانتربتد، تمام. بيبقى ايه، بيبقى في حال اند ستيج نيمونيا، اند ستيج ايه برونكاكتيزيس وهكذا. الميديا ما بينهم يكون ايه، فلويد في السمول اير واي، بيبقى في الاند وفي الانسبيراتوري وفي بدايات الاكسبيراتوري، ما بيبقاش خد الاكسبيراتوري كله. بيبقى في عين نيمونيا وبرونكاكتيزيس برضه، بس قلت لك الاسباب على حسب احنا في انهي مرحله. ده الطيب والطيب برضه خدناه. ثالث حاجه بكومنت عليها زي ايه، الديستريبيوشن. رابع حاجه الكف، الديستريبيوشن بتاع الكريبيتيشن. لو كان جنرالايزد تعالى عنده بالمونري ايديما، لو كان لوكالايزد بايلاترال بيزال كريبيتيشن، دي التعريف المباشر للبرونكيتس، بايلاترال بيزال كريبيتيشن، لان البرونكيتس بتبقى تحت اكتر والفايبروزز والفلويد بيبقى تحت اكتر، فتلاقي عندي بايلاترال بيزال كريبيتيشن وسمع اكتر ورا، يبقى ده لوكالايزد في البرونكيتس. اخر حاجه الافكت اون كف، احنا قلنا سبب الكريبيتيشن حاجتين، يا فلويد يا فايبروزس. لو فلويد في لارج اير واي وكحيت ايه اللي هيحصل؟ الفلويد هيروح في الكف، هيحسن الكريبيتيشن، هيوطي صوتها شويه. لكن كان سوى فايبروزس والله كحيت لبكره، نو امبروفمنت اوف كف. يبقى دي حته مهمه جدا. اخر حاجه في الكريبيتيشن حاجه اسمها فيلكرو ريلز. دي فيلكرو ريلز دي نوع جديد من انواع الكريبيتيشن. ده عباره عن ايه؟ ده بيحصل في الاديوباثيك بالمونري فايبروزس. بيحصل ان الايه، ان الاير ويز بيحصل عليها فايبروزس، اكستنسيف فايبروزس حوالين في اللنج كلها عموما، خصوصا في الاير واي. فبيحصل فيها ايه، الاوبننج اوف ميديوم سايز اير واي ده بيعمل برضه كراكلز، بس ميزتها بقى ايه، بتبقى ليثري، كانك بتحك على ايه، على بنطلون كده، هتبقى شبه صوت البلور الرب. بس الفرق ان الفيلكرورالز بتبقى في الليت انسبيريشن والاير وي بتفتح، لكن بلور الرب مش هتفرق، ده عباره عن ايه، عباره عن بلوره بتحك في بعضها، انسبيريشن اكسبيريشن. فتلاقي الفيلكرورالز والبلور الرب صوتهم شبه بعض، لكن الفرق ده ليت انسبيراتوري ولكن ده انسبيراتوري اكسبيراتوري. ده سبب اديوباثيك بالمونري فايبروز، ده مهم قوي قوي، بيتسال فيه كتير قوي، خصوصا من الدكتوره اللي شرحت ايه المحاضره دي نفسها يعني. يبقى ده كده لما نيجي نعلق على الكريبيتيشن، طيب وتايم، ديستريبيوشن وايه، وافكت اون كاف، طيب وتايم، الفاين والميديوم كورس والايه وكورس كريبيتيشن، هل هو فاين ولا ميديوم كورس ولا ميديوم ولا كورس، وامتى بالظبط، هل هو انسبيراتوري ولا ايه ولا اكسبيراتوري. بعد كده الديستريبيوشن بتاع الجنرالايز ولا لوكالايز، واخر حاجه طبعا الافكت اون كاف، هل بيتحسن بالكف ولا ما بيتحسنش بالكف. اخر حاجه معانا الا وهي البلور رب، دي بتصرف عن البلوريسي. البلوريسي بيبقى عنده الفيزورال بلورا بقت خشنه، فبالتالي لما بتحك مع بايت البلورا العين بياخد نفسه وبتسمع صوت حكه. لسه دي كانت بتحك في ايه؟ لما بتحك في حاجه جلد، تمام، او في حته قماشه، يعني كده حته قماشه عم بتحك فيها بايدك كده، هي دي فكره الليثري، تمام. بتلاقي ايه بقى، بتلاقي ان هي انسبيراتوري واكسبيراتوري، تسمعها في الانسبيريشن وتسمعها في الاكسبيريشن. تمام. الكف هيعمل فيها حاجه ايش لازمه فيه، تمام. قال لك بس في مشكله بقى، ان بلور الرب ده ممكن تلخبطني مع مين، بريكارديا الرب، ممكن يكون الالتهاب مش في ممكن يكون الالتهاب في البريكارديا. طب اعرفها ازاي دي؟ اقول للعيان وقف نفسك، هيعرف يوقف قلبه؟ شاف وقف قلبه، لكن يوقف نفسه، يوقف نفسه ويسمع ايه، ويسمع الرب ده. لو لسه سامعه يبقى عنده بريكارديا مش بلور. اللي بيضرب ده واللي بيخروش ده البريكارديا مش البلور. لكن لو بطلت تسمعه يبقى ده ايه؟ ده بلورال بلوريسي. امتى برضه ممكن تبطل، امتى ما تسمعش بلور الرب ده؟ يعني انت عارف ان هو بلوريسي وما بعدش بتسمعه، اما العيان خف يا اما عنده بلور افيوجن، فالافيوجن منع ان الايه الفيزر بلور تحكم على بريت البلوره، فاختفى صوره البلورال ايه رب ده. ده كان بالنسبه لرابع حاجه معانا. ثالث حاجه معانا الا وهي الاديد ساوند. اخر حاجه معانا خالص الا وهي الفوكال ريزونانس.
الفوكال ريزونانس هو التي في اف بالظبط، بس الفرق بالسماعه. تقول يعني يقول 4 4 يقول 9 9 وتسمع بايلاترال ايكواليتي على المساله في الفوكال ريزونانس ده. لكن في نقطتين مهمين قوي. احنا قلنا الاسباب تختلف الفوكال فيرمنتس تزيد امتى؟ مع التريبل سي. ليه مع التريبل سي؟ لانك لغيت الالفيولاي اللي كانت بتعمل ديستربشن للفايبريشن، وسبت البرونكاي اللي هي سلندريكال ان شيب اللي هي افضل ميديا تنقل الساوند. فالتريبل سي هيعمل ايه؟ هيزود التكتايل فوكال فيرمنتس، فهيزود برضه بالاسم معانا الفوكال ريزونانس. زياده الفوكال ريزونانس قوي في التريبل سي لها اسم مميز قوي، حاجه اسمها ايه؟ برونكوفوني. كانك سامع العين بيتكلم في ودانك. انا بقول 9 دي في ودانك من كتر ما التكتايل فوكال فيرمنتس مش التكتايل فيرمنتس، الفوكال ريزونانس عالي قوي. فتحط السماعه وكان العين بيتكلم في ودانك من كتر ما صوتها عالي قوي، اسمها ايه؟ برونكوفون. تمام؟ قال لك لو كانت واطيه خلاص يبقى ايه؟ ديكريز الفوكال ريزونانس. في عنده مصطلح مهم قوي، حاجه اسمها ويسبرنج بيكتورلوكاي. يعني ايه ويسبرنج بيكتورلوكاي؟ هيبقى نفس الفوكال ريزونانس ده، بس بدل ما اقول للعيال قول 4 4 بصوت عالي، قول له شو اهمس بنفسك كده 4 4، ما تسمعنيش ال 4 4 دي، اهمسها كده. طبعا انا مش هسمعها لا فلاني ولا هسمعها على السيسوسكوب. لكن العيال لو كان عنده فوكال ريزونانس عالي قوي، تمام، وعنده عنده تريبل سي هنا، هلاقي ان انا بقيت سامع الكلمه من السماعه كان على الفلان. اسمها ويسبرنج بيكتورلوكاي. انا مش سامعها وطبيعي ما اسمعهاش، وهمسها في نفسه طبيعي ما اسمعهاش، لكن فكره ان انا سمعتها في السماعه لان الفوكال ريزونانس عالي قوي لدرجه ان انا سمعتها في السماعه، اسمها ويسبرنج بيكتورلوكاي. تمام. ومنها بقى نرجع الى النقطه اللي احنا كنا ايه سيبناها هنا، هاو تو كونفيرم برونكيال بريثنج. احنا بنسمع العيان طبيعي، بسمع هنا كده فيزيكولار بريثنج عادي، وانا بسمع هنا كده سمعت ايه؟ برونكيال بريثنج. انا شاكك هو مش شبه فيزيكولار، الناس اعرف هل هو فعلا برونكيال بريثنج ولا لا. اعمل ايه؟ اول حاجه اعملها اطلع التركيه واسمع التركيه طبيعي برونكيال بريثنج، هلاقي نفس الصوت ولا مش نفس الصوت؟ نفس الصوت فعلا، يبقى برونكيال بريثنج، بس لسه شاكك. اعمل ايه؟ في نفس المنطقه اللي سمعت فيها برونكيال بريثنج قول لي عادي، قول 4 4. لما اقول 4 4 الاقي صوت 4 4 دي عاليه قوي، برونكوفوني، يبقى كده شبه متاكد ان هي ايه؟ ان هي برونكيال بريثنج، لسه شاكك. اقول عادي اهمس ب 4 4. لما يهمس ب 4 4 الاقي سامعها كويس قوي في وداني، يبقى ويسبرنج بيكتورلوكاي موجوده مع البرونكوفوني مع الناس شبه صوره تركيه، ده بيكونفيرم 100% البرونكيال بريثنج. اخر حاجه بقى معانا او اخر حاجتين معانا، عندي حاجه اسمها دي سباين ساين. يعني ايه دي سباين ساين؟ طبيعي ان التراكيه بتنزل كده وبعد كده بتبايفوركيت الى ليفت ورايت من برونكس. الليفل اوف بايفوركيشن ده لو انا عايز اسمع هنا، انا سمعت هنا انا سمعت برونكيال بريث، سمعت هنا برونكيال بريث طبيعي برونكيال بريث، ولكن لما اجي انزل هنا خلاص بقى ابدا اسمع الفيولار بريث، ما اسمعش برونكيال لان خلاص ايه؟ حصل بايفوركيشن للتراكيه يمين وشمال. تمام. طب البايفوركيشن بيحصل فين؟ قال لك عند الليفل اوف تي 4، ده الليفل اوف بايفوركيشن بتاع التراكيه، المفروض طبيعي تحتيه ما اسمعش برونكيال بريثنج. طب لو انا عنده بس هنا posterior mediastinal mass، انا بسمع الديس بوينت دي من ورا، posterior mediastinal mass هنا، فاللي حصل ان الايه؟ ان البرونكيال بريثنج في ساوند هنا الماس دي بدات تنقل الساوند ده، فاجي تحت التي 4 اسمع الاقي سمعت برونكيال بريثنج برضه، يبقى انا لسه بريزيستنت برونكيال بريثنج ساوند بلو ذا ليفل اوف بايفوركيشن اوف تراكيه. قولها بالشكل ده، مش تحت تي 4، قول بلو ذا ليفل اوف بايفوركيشن اوف تراكيه. ليه؟ لان تي 4 دي متغيره حسب انت كبير ولا صغير، في العيال الصغيره بتبقى تي 2 وفي الكبار بيبقى تي 4، فانت قول بلو ذا ليفل اوف بايفوركيشن اوف تراكيه. هيقول لك طب ايه هو الليفل اوف بايفوركيشن اوف تراكيه؟ تقول له في الاطفال تي 2 وفي الكبار تي 4. خلاص، ده اسمها دي سباين ساين، دي دلاله على بوستيريور ميداسينال ماس، ولك ازاي تسمعها ان شاء الله مع العيان. اخر حاجه خالص حاجه اسمها ايجوفوني، فلسفه بصراحه، هي فلسفه. تمام. باجي العيان مثلا عنده بلور افيوجن، ادي البلورا، ادي اللنج، ادي البرونكس، ادي الفيولاي، اللي عنده بلور افيوجن. مشكله البلور افيوجن ايه؟ انه هيعمل كولابس على اللنج، هيضغط على اللنج، هيعمل كولابس الالفيولاي دي قفلها، ده كولابس اهو. البرونكس دي مالها؟ سليم، البرونكس دي سليم، فده الحال ده احنا في حاله ايه؟ كولابس والبيتنت برونكس.
يبقى دي تريبل سي ولا مش تريبل سي؟ تريبل سي. يبقى لما هاجي اسمع هنا هسمع ايه؟ برونكيال بريثنج، صح؟ هسمع برونكيال بريثنج. قال لك بقى ايه؟ قال لك ساعات البرو افيوجن ده ساعات بقى بيبدا يضغط على، هو بيضغط على اللنج، يضغط كمان على البرونكاي نفسها. يضغط على البرونكاي نفسها فيخلي البرونكاي متنيه، كنكد، مضغوط عليها. تمام؟ انا كده هسمع برونكيال بريثنج، وبالتالي هسمع برضه ايه؟ برونكوفوني، وهسمع ويسبربتريوكار، يعني هي مع بعض اخوات ثلاثه لازقين في بعض، مش هينزل عليهم بعض. تمام؟ فلو سمعت انا هسمع ثلاثه مع بعض. بس العيان الجفوني ده ايه بقى؟ العيان عنده بلور ريفيوجن ده بلاقي ان بسبب عمل كولابس عمل واحده من التريبل سي اهو، ولكن في نفس الوقت عمل كينج لمين؟ للاير واي. فالعيان لما اجي اقول له قول 4 هيجي هسمع ال4 بشكل واضح، ولكن وهي بتخش في الكينك ده او في الدخله دي الصوت بيخنف. بسبب الدخله دي كده الصوت ده يبدا يخنف. اختفاف الصوت ده بيسموه نيزل تون. فيقول لك ايه؟ انا سمعت برونكوفوني، بس برونكوفوني ايه؟ ونيزل تون. انا سمعت 4 واضحه بس سمعتها مخنفه، واضحه بس مخنفه، يبقى اسمها برونكوفوني وذ نيزل تون، سموها اسم ثاني ايجوفوني. الايجوفوني دي بتسمع فين؟ عند الابر ليفل اوف ذا بلور ريفيوجن. اعلى حاجه في البلور ريفيوجن هي اعلى حاجه بتسمع فيها الايه؟ الايجوفوني. ده اللي يهمك في الايجوفوني بالظبط، وده اللي يهمك في كل عيان في كل حالات الاوسكولتيشن. كده خلصنا نظري الشيست. لا اول حاجه دايما لازم في الاوسكولتيشن لازم ناخد بالنا من ايه؟ من بعض الاخطاء البسيطه دي. اول حاجه ان السماعه الحته اللي قدام دي اللي هتتلبس بيه كده اهو، تمام؟ الحته اللي قدام تلبس كده، ما تلبسش كده، تلبس من قدام. تاني حاجه انك بعد ما تلبس تتاكد ان الدايفرام سليم، لو تخبط عليه كده بيخبط في ودانك، لو مش شغال لف دي كده هتلاقي بتلف معاك، تمام؟ يا اما الكون هو اللي شغال يا الدايفرام اللي بيشتغل. كده الكون شغال، كده الدايفرام هو اللي ايه؟ اللي شغال. نبدا نعمل ايه؟ اول حاجه لازم نوسكلتها الا وهي الهارت ساوند. مش هتكومنت على الهارت ساوند، لكن احنا هنشوف الهارت ساوند مسموع وواضح ولا قريب قوي ولا بعيد قوي. نقوم حاطينه على الايبكس، تمام؟ ادي المفروض ايه؟ ادي النيبل فورس كوستال سبيس، ادي فيفث كوستال سبيس، بنحط على الايبكس وبنسمع الهارت ساوند. انا سامعه اهوت نورمال، لا هو بعيد ولا هو قريب. لو هو قريب قوي ممكن يكون عنده فولابس او فايبروزس، فالشيست قريب قوي من الايبكس فانت بتسمعه عالي قوي بتاع موزي. يا اما تسمعه بعيد. لو سمعته بعيد يبقى هو عنده انفيزيما، تنشن نيموثوركس باعد قوي، او بلور ريفيوجن باعد الشيست وول عن الايبكس. دي اول حاجه بتكومنت عليها هارت ساوند. ثاني حاجه بتحط ايه؟ بتحط على الايه؟ على التراكيه نفسها، او بتحط على التراكيه واضحه قوي تسمع فيها برونكيال بريثنج، او تحط على السكن انت كوستال سبيس. دي اوضح منطقتين للبرونكيال بريثنج. دي اول حاجه بتعملها. بعد كده تبدا تنزل في السبيس، تبدا سبيس باي سبيس، لاين باي لاين، تمام؟ تنزل سبيس باي سبيس لاين باي لاين. لكن اهم حاجه ان كومباريتيف باترن، امشي على الميد كلافيكولا الافضل. ادي الميد كلافيكولا الافضل اهوت، ادي يمين ادي شمال. بعد كده اللي هو السيرد اهوت، وبعد كده الفورس اهو. في كل مره بتخلي العيان ياخد نفس من بقه. خد نفس من بقك يا سمير، انهك كده يا سمير، عادي سمير، استاذ سمير انهك كده يا استاذ سمير، انهك، خد نفس بقك وانهك، تمام؟ اهو ادي السيرد، تمام؟ وانت دايما وانت بتعمل الانسبكشن عينك على ايه؟ وانت بتعمل اوسكولتيشن عينك على صدر العيان، اوعى تشيل سنه كده، ما تعملش كده. بسمع يعني كده، بسمع يعني، تمام؟ انت كده لا انت عارف الصوت ده انسبيشن ولا اسبيشن او اكسبيريشن. اول ما طول ما هيشوفك كده بس كده انت كان كده 5 درجات، خلاص اديك واحده عشان انت جيت نورتنا بس عشان المنظر ده، عشان اعمل لي كده. فلازم دايما ايدك كده بحيث تسمع الصوت ده انسبيراتور ولا اكسبيراتور ساوند، تمام؟ وانت بتسمع بالشكل ده دايما بياخد نفس. وتركز على ايه؟ بتركز على الاير انتري، وتمام؟ صوت الدخول، الصوت واضح ولا لا، تمام؟ وتحفظ الانتنسيتي بتاعت الساوند زي ما اتفقنا عليها في النظري. تاخد بالك وتشوف البريس ساوند هل هو فيزيكال ولا برونكيال. طبيعي ان في التراكيه او في السكند كوستال اسمع برونكيال بريثنج، بعد كده وانا بنزل اسمع بحاجه اسمها برونكو فيزيكولار، ما يهمكش، تمام؟ بتبدا وانت بتنزل بتسمع ايه؟ بتسمع فيزيكولار بريثنج، تمام؟ وبتركز هل في اديت ساوند ولا لا، هل في رونكاي، هل في كريبيتيشن، هل في بلور رب، تمام؟ الحاجات دي كلها لو في واحد منهم لازم تكومنت عليه بالاثنين تي وبالديستريبيوشن والافكت اوف كاف، التايب والتايم، النوع بتاعه اللي هو سيبلنت ولا سونورس مثلا، اللي هو فاين ولا ميديوم ولا كورس كراكلز، تمام؟ التايمنج بتاعه اللي هو انسبيراتور ولا اكسبيراتوري، ولا هو انسبيراتور بتقول هو ميد انسبيراتور ولا اند انسبيراتوري، في شويه منه في الاكسبيراتور ولا لا، تمام؟ الحاجات دي تفاصيل بزياده، لكن بنقول انسبيراتور ولا اكسبيراتور اهم حاجه. تقول معاك كمان في الخطوه الثانيه تقول اللي هو الديستريبيوشن بتاعه، هل هو جنرالايز بنسمع الصوت ده كل حته بايلاترال ولا هو لوكال في حته معينه، تمام؟ واخر حاجه طبعا افكت اون كف، بعد ما تسمع الصوت اطلب من العين يكح.
لو لقيت الصوت اختفى يبقى هو امبروفد باي كف، ليها اسبابها زي ما قلناها في النظري، ولو ما بتحسنش يبقى نو امبروفمنت اوف كف. اخر حاجه بتكومنت عليها وانت بتمشي في السبيسز تقول ايه العيان ده، تقول ايه؟ قول 4 4 4 4 قول 4 4 4 4 قول 4 4 4 4 قول 4 4 4 4. دي ايه؟ دي اسمها الفوكال ريزونانس، بتسمع الايه الفايبريشن بس في بس في الايه في السماعه. طب لو لقيت ان في حته مثلا وانت بتسمع فيها برونكيال بريثنج، قلنا بنكونفيرم برونكيال بريثنج ازاي؟ اول حاجه بتقوم شايل ايه، حاطط صباعك هنا عشان ما تنساش، وتقوم حاطط هنا على التراكيه وقاعد ناخد نفس، خد نفس. برونكيال بريثنج، الله ده شبهها جدا اهو، ده البرونكيال بريثنج على فوق التراكيه شبه البرونكيال بريثنج هنا، ده اول كونفرميشن. تاني طريقه قول لي قول 4 4 قول 4 4 سمير سمير قول 4 4 4 4 4 4 لان 4 4 فايبريشن بسيط لان ده فيزيكال بريثنج، لكن لو انت برونكو بريثنج تسمع فايبريشن عالي قوي، ده اسمه برونكوفوني، ده عالي قوي. لقيت برونكوفوني اخر طريقه للتاكيد قول 4 4 بس ايه بس شوشو نفسك كده، قول 4 4 بس بصوت واطي ما تسمعش. 4 4 لان بتسمعها ايه؟ بتسمعها في السماعه واضحه جدا، يبقى ده ايه؟ ده اسمها ويسبرد بيكتيرولوجي. تمام؟ في حاله ثانيه اسمها ايجوفوني زي ما اتفقنا عليها، ايجوفوني دي معناها ايه؟ برونكوفوني بس مع نيزل تون، دي بتحصل على الابر بيفل اوف بلوري فيوجن بسبب الكينج بتاع ايه؟ بتاع الايروي. كل ده كلام احنا قلناه في نظري العملي. نقول تاني بنعمل اوسكولتيشن ازاي؟ اول حاجه بنبدا على الايه الهارت ساوند، نسمع الهارت ساوند اللي هو ريموت ولا كلوز. تمام؟ بعد كده بنسمع على التراكيه البرونكيال بريثنج، طول ما العيان بقى بطلب من العيان انه ايه؟ ياخد نفس من بقه، لو ما طلبتش العيان ياخد نفس من بقه الدكتور بيمينصك. تمام؟ لو شلت عينك من على السرير العيان الدكتور بيمينصك. تمام؟ بتبدا ايه؟ سبيس باي سبيس، خلي بالك انت بتاخد سبيس دي، ادي السكند، ادي الثيرد، ادي الثيرد، ادي الفورس. بص الفورس عامل ايه؟ الفورس هنا، الفورس هنا بره، ابعد عن الهارت، ابعد عن الهارت في الفورس والفيفث والسكس، بتسمع براحتك. بعد كده بتقوم بقى ايه؟ بتسمع الميد اكسيلري، تسمع ميد اكسيلري وتسمع ميد اكسيلري ايه؟ ان كومباريتيف باترن، ما تنزلش كده زي ما انا نزلت، اللي هتسمع هنا لا تسمع هنا، لا تسمع هنا، لا تسمع هنا. بعد كده تقوم قاعد العيان، قوم كده يا استاذ سمير اقعد معايا. تمام؟ حلو. تبدا تسمع العيان، نسمع العيان بقى فين؟ في الباك، مهم قوي الباك، تسمع سوبرا سباينوس. تمام؟ وتسمع سوبرا سباينوس، ما تسمعش هنا، مفيش سمعان على الاسكابل، الاسكابل ما تسمعش عليها حاجه، مش ما تسمعش، ما تسكتش على البول، تحط ايدك هنا ماينص. تمام؟ اربع ايديك كده يا استاذ سمير. حلو. عشان تشوف الانتر سكابلر اريا، ظهرك قدام شويه عشان تشوف الانتر سكابلر اريا اهو. تبدا تسمع ايه؟ خد نفس. حلو. فيزيكولار بريثنج واضح جدا بتسمعه اهو. طيب مقارنه فيزيكولار بريثنج. طب انت ممكن تسمع ايه تاني؟ ممكن تسمع هنا فيزيكولار بريثنج واضح جدا اهوت في الصوت بتاعه. ممكن بقى تسمع ايه؟ ممكن بقى ما تسمعش بقى فيزيكولار بريثنج، تسمع رونكاي. والرونكاي ممكن تكون زي ما اتفقنا هي ممكن تكون سيبيلانت او سونروس. سيبيلانت ديت بتبقى ايه؟ في السمول اير واي بتبقى اكسبيراتوري مينلي، وهي دي اللي بيوصل بيها الويزز. شوف تعالى نسمعها مع بعض كده. واضحه جدا صوتها اهوت. طب تعالى بقى، طب تخيل بقى هنا انا سمعت ايه؟ انا سمعت السونروس رونكاي، اللي هي نقصد بقى رونكاي فعلا، بيبقى صوتها غشيم قوي شويه. اسمعها مع بعض كده. شوف انا ماشي في الانتراسكابيلر، انزل بقى هنا على الانفراسكابيلر، ممكن نسمع فيها هنا بقى ايه؟ البايلاترال كريبيتيشنز بتاعه البرونكياكتس. تمام؟ الفاين عامله، شوف بتبقى عامله ازاي. لكن لو بصيت هنا اشوف الكورس بتبقى عامله ازاي. تمام؟ ممكن بقى تسمع بقى ايه؟ البلورال رب. لو حسيت ممكن تسمع البلورال رب، لكن البلورال رب اللي خلي بالك هتلاقي تفرقها ان هي ايه؟ انسبيراتوري واكسبيراتوري. زي ما قلنا في العمل بنفرق ازاي بين البيكارديا الرب والبلورال رب. العيان يقول العين وقف نفسه، لو لسه سامع الصوت يبقى ده بريكارديا الرب، ولكن لو ما عادش سامع البلورال الرب، شوف البلورال الرب اسمع صوته معايا كده. تمام؟ دي كده اشهر ليه؟ الاصوات اللي ممكن تسمعها في العيان. فاضل لي اخر حاجه في الباك بتاعتي، ودي اوعى هتنساها في الباك، الا وهي دي سباين ساين. زي ما اتفقنا ادي السيفنز ايه؟ سيفرز فيرتبري زي ما اتفقنا في السيفرال لاند مارك، السيفنز فيرتبري في اللاند مارك. بعد كده تنزل ادي الفيرست، ادي الفيرست، ادي السكند، ادي الثيرد، ادي الفورث. العيان ياخد نفسه. تمام؟ المفروض تسمع برونكيال بريثنج، تنزل تحته المفروض ما تسمعش برونكيال بريثنج خالص، لكن لو سمعت برونكيال بريثنج ده دي سباين ساين. في عندي هنا عندي الدورسال فوق الدورسال سباين رقم 4، دي سباين ساين دي فيها عنده ايه؟ عنده بوستيريور ميديا ستاينال ماس. تمام؟ كده يعني خلصنا كل حاجه في الاوسكولتيشن. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.